السلام عليكم اخواتي. في فيديو اليوم غتشوفوا معايا طريقة تفصيل وخياطة صالوبيت من اعادة تدوير ملابس قديمة لطفلة من 9 سنوات الى 11 سنة. انا هنايا غندير صالوبيت من الثوب ديال قندورة قديمة. غنديرها على جوج وغنقادها مزيان. غنشد 35 سنتيمتر من جلايل ديال قندورة اللي غنخليها عن جنب، اللي غنصيب بها الجزء العلوي للصالوبيت. انا هنا حليت القندوره كامله من الجناب. غنحيد الجهه الخلفيه وغنخدم بالجهه الاماميه للقندوره. هنا الثوب منطوي على جوج. غنبدا في صالة الامام ديال السروال. غنشد دورة الخف اللي هي 26 سنتيم. غنهبط ب30 سنتيم ديال الحردة، ومن الخط الحردة درت 31 سنتيم ديال القاعدة. غنديرو تكوارة ديال القاعدة بهذا الشكل. هبطنا ب16 سنتيم بخط الارداف، ندخلو 2 سنتيم. غنهبطو ب36 سنتيم من خط الارداف حتى الركبة. كنشدو من خط الحردة حتى الخط الركبة، كنقسمو على جوج وكنديرو خط الفخذ. من الخط الفخذ كندخلو ب3 سنتيم. كناخد 24 سنتيم وكندير النقطة في جهة القاعدة وكنصلو خط بهذا الشكل. غناخد طول السروال اللي هو 84 سنتيم، ندخلو ب6 سنتيم، نديرو 16 سنتيم في خط القدم. نصلو النقط اللي حددنا بهذه الطريقة. بالنسبة للأمام بخط الحوض كنهبطو 3 سنتيم. نبداو نقصو الجهة الأمامية للسروال.
نبداو نديرو الجهة الخلفية للسروال، ثوب مطوي على جوج، نحط عليه الجزء الامامي اللي حضرنا من قبل، بهاد الطريقة نخرج بجوج سنتيم خط الحدة زائد سنتيم في جهة الفخذ. نكتب على 4، نطلعو 29 سنتي بطول الخصر، ناخدو 19 سنتي من عرض الكتف، نعطو 15 سنتيم خط التركيز، نطيحو الكتف بجوج سنتيم، تبقى لينا 13 سنتيم ونقسمو على جوج، وندخلو ب1 سنتيم. ناخد دورة الصدر ب24 سنتيم، نصيلو دورة التركيز بهذا الشكل. حنا في نص دورة التركيز كنطلعو ب1 سنتيم وكنديرو خط. كنقيسو 26 سنتيم دورة الخصر وكنصلوها بخط مستقيم دورة الصدر. نقص القطع ديالنا، بقى لينا هاد الشطرات للفوق باش نديرو بيه الفولون اللي العرض ديالو 12 سنتيم. ناخدو القطعة اللي غتكون القطعة الأمامية، غنطلعو بجوج سنتيم وغنقطعو بهذا الشكل. حنا سالينا في تفصيل صالوبيت، هادو هما الأجزاء اللي حصلت عليها. غنمروا الآن طريقة الخياطة. غنبداو في خياطة القاعدة ديال السروال الأمامية والخلفية، من بعد نجمع السروال جميع الجوانب. من بعد ما سالينا من خياطة السروال نخيط القميص من الجوانب، ندير الثانية في دورة الإبط بهذه الطريقة ونخيط في ماكينة الخياطة.
هنا ناخد نص دورة الصدر وندير عليه منتصف ديال الفولون. هنا وجه لقماش الفولون محطوط على ظهر قماش القميص. من بعد ما سالينا خياطة الفولون على القميص، هنا خيط الفولون من الجوانب. من بعد نقلبو على الوجه ونخيط التنية ديال اللاستيك. نخيط على الدائرة ديال الفولون كامل ونخلي الفتحة فين ندخل لاستيك. واخيرا نخيط السروة مع الجزء العلوي ديال القميص. هذا هو الشكل النهائي ديال صالوبيت بعد ما دخلت ليهم لاستيك في الفولون وفي السروال. كيجي الشكل ديالو انيق بمناسبة فصل الصيف. غندير فيديو توضيحي ومبسط لطريقة تفصيل وخياطة هاد صالوبيت بشكل مصغر لتوضيح أكثر للمبتدئات. وإلى اللقاء مع الفيديو القادم.